واحد الدار جاية برا على المدينة، ملي داك البنيت شحال هادي د الاستعمار وجاية برا على المدينه. هادشي في تونس، اقسم بالله الا قصة د الخلعة دنيش. انا الدراري الخلعة اللي فيها ما كايناش حتى في الافلام، واخا حتى في داك science-fiction ما يوصلوش لهاد الحماق اللي وقع له هاد الفقيه. واحد المراة فيها اسره، المراة والراجل والولد وولد صغير، ولد صغير وولد. الولد الصغير كانوا اختطفوه لهم داك الجنون، عامين هما مخبعينه لهم تقطعوا لياس. عندهم la cave في داك الدار، وبحال واحد الثقبه بحال المعدة، داك الشيء ديال الحروبات فين كيتخباو، كتهز واحد المعدة وتدخل. هو مشى كيلعب تما، كيصدق دخل، شدوه لهم عامين ردوه لهم حمق. شوية شوية كيطيح، كيبقى كيدير بحال القط، بخ بخ بخ، كيشدوه الجنون. ماه كتشوف شي حوايج، كيسمعوا شي صوات كذا. وهادشي دابا، هادشي دابا اللي كنعاود لكم، هادشي راه عاودوه للفقهاء دابا. المهم غادي نبداو القصه. كيدخلوا كيعيطوا للفقيه ودارت القصة ديالو بوم تما في داك القصه. داك الدار راها خطيره. جا الفقيه وجا كي سميتو فقيه الجامع، وجا واحد كيدير الرقية معروف في تونس. شدوا، المهم مشاو لعند وجلسوا مع المراة والولد. الولد الصغير مسكين كيطيح ناعس مريض، كان مخطوف عامين. باهم كان كيضرب بالزمار، كانوا كيضرب بالزمار مع الحواله حتى هو كانوا داوه، ما عرف شحال هو هامل جا ولا جالس وساكت ومات. خوتي شي حاجة دازت ياك؟ ها بيزيكا bloqué احمد الجيلاني، وخليهم واش انا عطيتو، خليه يقول لي قال جاب له الله راه كيأثر عليا. سير راه اللي فيه يكفيه، الا بلوكيتو بالعكس غادي نداوي. خليه احمد، خليه احمد، خليه احمد. واش كاين شي واحد كيقتل الكلب؟ واش كاين شي واحد اللي كيقتل الكلب؟ خليه، خليه مسكين اللي فيه يكفي، خليه يخرج داكشي اللي كيحس بيه بجهة احمد. ما هو راه بنادم، ولكن احمد مصرف فيه. ما عندنا خطوط كيمشيو. اجمل هاد القصة مقوده بزاف الصراحة، الله كتنويني كاع صاحبي، والله الا كتنو. سمعتها قبيلات خطيرة خطيرة مقوده. الراجل شفروه بالغيطه ديالو، قتلوه ورجع حمق. كان كيضرب الناي حدا الحواله، كتعرف الفيا كيضرب واحد بحال الغيطه ولا شنو، جاو هزوه فرطوه به حتى ردوه حمق مسكين، وبقى شوية ومات. ولد عامين وما فارطين به، جا مسكين طايح. الولد الكبير غادي يعاود دابا. دخل الفقيه وهذاك وعاودوا قالوا لهم شنو كتشوفوا، شنو كتسمعوا، شنو داخلين يديروا الرقية. الولد قال لهم اخويا كنشوفوا كنسمعوا. المهم المشي في السقف، قال له في السقف، في ال plafond، في الارض، في التحت. قال لهم تحت الارض كنسمعوا المشي، كنسمعوا الضحك، واحد الضحك بحال اللي شرير. قال لهم البيبان كيتلتخوا كدا بزاف كدا. قال له واحد النهارات، قال له هاد السنة هادي تهرست اللي كتشوفها مهرسه. قال له دي نعاود لك السبب باش تهرس. قال له واحد النهار، قال له ناعس في البيت، قال له ضربتني الفقه بان لي في البيت. قال له ما ناعش في بيتي، قال له ناعس بحال اللي داتني عيني في الصاله، ناعس في البيت في الوسط. قال كي بوحدو وماه لهيه وخاه لهيه. قال لك بان له واحد القط، اخي واحد الطوموبيل غير كدوز جمي وبحال هبطت وطلعت. قضية فيها الصفر رجل 30 و double clic سخرات. جينا هنايا ولد كريستيانو ديال بوحلو. اخوتي كيمشي قلم ضربتني الفقه هاك، قلم بان لي قط كحل. قلم ناعس واحد النعسه وكيشوف فيا. قالك بحال اللي قبضتي القط، حيدتي له راسو وقبضتي الجثة دورتيها ليه وقبضتي القط وحطيتيه en face ليه اللي كيشوف. قالك داير واحد النعسه عجيبة وعنقو ملوي وداير. قال لك ودرت هكا قط انا. قال لك نوض مع النوضه جايين كنقول له نوض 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 صب صب. قال لك هرب ودخل الكوزينة. قال لك مشيت نشوفو ما لقيتوش كاع. قال لك ما لقيتوش كاع بتاتا، الكوزينة صغيرة دخل ما كاينش القط. قال لك عييت ما نقلب، وهذا قط هذا كيجيب التناوي. فتح البيبان الكوزينة كدا ما كاينش. قال اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال لك رجعت، قال لك ما بغيتش نعس في ذاك البيت، دخلت لبيتي حدا الوالدة ديالي. قال لك نعس، قال لك ذاك الساعة داتني عيني وحلمت واحد خينا، قال لك راجل كبير، قال لك انا ناعس، قال لك في الحلم، قال لك وقف عليه، قال لك في ذاك النعسه فاق زعما في الحلمة، فاق لقى راجل ناعس له في الباب الدار. قال لك وجيت لعنده قلت له شنو كدير هنا، وناض عطاني بالباله. قال لك بدا كيضربني بالباله. قال لك اللقطة اللي تخلعت انا نط، قال لك لقى سنتي مهرسه والدمايات خارجه لي من فمي. اقسم بالله العلي العظيم اخوتي، قلت لكم وجلس. قال له واحد النهارات، قال له انا ناعس عاوتاني، قال له انا متكي، قال له وسمعت واحد الضحك والهضره، قال له الضحك والهضره، ويلي شنو هادشي كدا، طن طن طن. قال لك الباب ديال الخزنة تفتحت الدراري، الباب ديال الماريو تفتحت غير بشوية. قال لك وخرج واحد في السيف هذا البشر بالحق، الواحد قليول الصحة رقيق وشعرو طايح. قال لك وخرج كيدفدف غير بشوية. قال لك خرج وخرج من الباب ومشى. قال لك والله ما هضر معايا ما هضرت معاه، دار هكا ومشى بوحدو. هادشي كيعاودو للفقيه. ومواه قالت له هاد الولد هذا الصغير، قالت لهم خطفوه لنا، كان كيلعب وهبط la cave ودخل واحد الجهة، دابا نوريها لكم. قالوا له عامين وحنا كنقلبوا عليه ما لقيناش، تقطعنا منه لياس مات. قال له تقرينا عليه ودرنا صداقات وكذا. قالت له عامين هو مشنير. ايوا كيكوماسيو كيقراو، بداو كيقراو. قالت لهم وقالت لهم كنطيب، قالت لهم كنطيب الماكلة، كنطيب الماكلة. قالت لهم فين ما كنحط الماكلة ياكلوا كنلقاو فيها الوسخ والشعر والزبل الماكلة. قالت لكم واخا كنغطيهم ونبقى حاضيهم ونحطهم كيديروا فيها الشعر وكذا، كيوسخوا لها كيسميتو. قال لك تيخو المقالي كيطيروا ديما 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 يوميا. قالوا له علاش ما خرجتيش مع الدار؟ قالت لهم ما عندناش، حنا فقراء، فين غادي نسكنوا، شكون غادي يسكننا وشكون ما عندنا كي نديروا، لا ما نخرجوا نباتوا في الزناقي. لا، قالت له حنا صابرين تيفتح الله وصافي تيدير لنا الله حتى ولد الخير. وبقاو فيه ما جمي وكوماساو كيقراو، وبداو كيقراو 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 بجوج بهم، كيقراو كيقراو كيقراو. خام الصغير تجبد وبدا كيخرج له الشعر من فمو، كيتمعوق كيتمعوق، كيقراو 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 الرقية الرقية والما فوف. قربت المغرب، ناضوا صلاو، قالوا المغدا ان شاء الله غادي نرجعوا. والداك الليلة بايته الروينه في داك الدار، عرفتي الروينه، الروينه المقالي كيطيروا في السما، البيبان كيتلتخوا، الغوات، الضحك، الجري الجري في la cave كتسمع دو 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 في السقف، نواو. المهم من الروينه كيوليو كيجيو داك الفقهه غدا لا غدا، وعاودوا لهم شنو كاين شنو كاين. قالوا لا شوف حنا غادي نباليو بهم، نتوما غادي تخرجوا تخليونا بجوج، خليونا غير الدري اللي مهرسه سنتو، الا بغينا شي سخره ولا حنايا غادي نخدموا معاهم حنايا، يا هما يا حنا. ومغني قال لك بداو كيقراو كيقراو كيقراو، كيسمعوا الضحك، واحد الضحك الضحك الضحك، واحد الضحك مبدل. قال لك وكيحطوا واحد كيقرا وواحد كيقول له الضحك، وكيهبط كيتصنت في الارض، كيحطوا ودنو في الارض كيسمع الضحك نيشان. وبدا كيقول لهم شكون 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 انت اللي كتضحك، شكون اللي انت اللي كتضحك، شكون اللي انت كتضحك، شكون اللي انت كتضحك. قال لك ما كيجاوبوش، كيزيدوا يضحكوا. قال لك حتى لدرجة تعصب داك الفقيه، قال له نعت الله وعليكم بحال هكا. قال لك في داك نعت الله وعليكم، قال هضروا معاه، قالوا له هذه ارضنا نتوما اللي نعت الله وعليكم وخرجوا في حالكم. وكيبداو بالقرايه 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 بالقرايه، كيساليو عاوتاني كيمشيو الشانديل وقع. لا غدا عاوتاني كيرجعوا، قالوا لهم شوف خليونا غير بوحدنا، وكيكوماسيو بالقرايه. قلت لكم واحد اللقطة هما بداو كيقراو القران الدراري، وهي المراة سردوها، قالوا لها خلينا غير بوحدنا، حتى داك الدري حيدي، خلينا حنايا نتحاربوا معاه، غادي نتحاربوا معاه بكلام الله سبحانه وتعالى عز وجل، الرقية الشرعية والقران. خرجوا وبقاو كيكوماسيو طن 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 شي ساعتين وما كيقراو. واحد اللقطة بانت لهم داك المراة اللي قالوا لها خرجي ما تجلسي، بانوا لها دازت ودخلت للطواليط. قال له حبس القران حشومه، هي دخلت للطواليط وحنا كنقراو، حبس حبس. قال له تتخرجوا ونبداوها من هنا من هنا لهنا من هنا لهنا. كيعاينوها تخرج كذا، والما تعطلت شي نص ساعه. وايلي، مشاو كيدقوا عليها في الطواليط. قالوا يمكن راه كتخرا ولا ما نعرف. عاين عاينو، بقاو جالسين حتى على خير. الله يحفظك حاتم، الله يرحم الوالدين، وتحياتي للدراري كاملين اللي كيدفدفونا واللي كيبقبقونا واللي كيديروا j'aime. قال له يمكن راه كتخرا ولا حشومه نقراو، يمكن راه مزيره فيها هريرة ولا. قال لك جالسين كيعاينوها وكيسبحوها هكا بيناتهم كيتهاودوا، هادشي راه بزاف، هادشي راه خطير هاد الدار. قال لكم ما كيسمعوا الدقان على برا، هادشي بالنهار الدراري مع داك جوايه المغرب هكا، سمعوا الدقان. مشى فتح كيلقى المراة. قال له ويلي، واش عندكم جوج بيبان؟ قالت له كيفاش؟ قال لها راك دخلتي الطواليت، واش خرجتي بشي باب اخرى؟ قالت له لا، انا ما دخلتش. وكيدور لصاحبو قال له ها هما ولاو كيلعبوا معانا دابا، كيبغيو يحمقونا وكيكوماسيو بالقران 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 حتى كيمشيو. واسمع الدراري، اسمع الدراري مزيان، اسمع مزيان. الفقيه، فقيه ضرباتو الفيقه. شوف دابا سالاو ومشاو، سالاو ومشاو، ما سالاو ومشاو. دابا على ما كيقول هو، ولاني الفقيه واحد فيهم ضرباتو الفيقه، لقى راسو في وسط ذاك الدار، لقى بحال اللي نعس في الدار، هو نعس في الدار ولقى البرهوش حداه. وفي ذاك النعسه والحلم، حلم راسو زعما راه في واحد الجهة وجالسين الرجال في واحد البيت كيشوفوا فيه كيشوفوا فيه. قال لكم في ذاك الحلمة خارج وما فاهم حتى لعبه، وقال كلشي مغزف عليه، ما عندناش الراجل، كلشي مغزف عليه وكذا. خرج اللقطة زعما اللي خرج ضرباتو الفيقه، لقى راسو في الدار، في ذاك الدار هذاك. donc ما مشاش. قال صاحبو نمشيو. صدقات شنو صاحبو محيت جا قال له البارح صاحبي كنقول لك نمشي وانا لقيت راسي ناعس هنا. واش قال له البارح كنقول لك يلاه تمشي، قلتي لي راه فيا النعاس، هادي النعس هنايا. وتخيس تخيس الدراري، هذا راقي وحافظ 60 حزب. وش شنو داروا معاه؟ فهمتي؟ وهذا راقي راقي، اقسم بالله اخوتي، شو ما كاينش الضحك ولا امجد هبلنا، اقسم بالله العظيم هذا راقي وحافظ 60 حزب. شنو داروا له؟ خاوية عامرة مقوده. هو ناض قال لصاحبو يلاه نمشيو، زعما دابا هو كيتخايل مشى، وهو صاحبو في الصباح محيت جليلو كانوا دايرين يتلاقاو تما في الصباح في ذاك الدار. محيت جا وشاف المراة، السلام عليكم، قالت له راه السيد ناعس لداخل، دخل نوضو. قال له صاحبي دخلنا عليك بالله انت. قال له انا ما فهمتش هكا. قال له شنو دابا؟ قال له البارح الاخر اللي بات في دارو، قال له صاحبي البارح راه كنشدك، ها المراة سولك كنقول له يلاه نمشي وصافي راه بركة علينا، كيقول له صافي خلينا نرسح هنا، غادي نبات هنا معاه، انا راه عيان غادي نعس هنايا. قال له داكشي هو ما عرفوش، هو راه هو داير خرجوه هو وياه ومشى لدارو. وخيص صاحبي خيص، خربقوا له الايام. السيد لقاه مجادين، قال له هذا خص معاه التشنير. قال له عرفتي شنو، غادي نهبطو نديرو الرقية لتحت لتحت في la cave في داك الثقبه، وغادي نشوفو شنو كاين. وكيصدقوا زعمو يا خويا مع القران، عام مسلحين بالقران اخويا ديالي. كيخرجوا كيهبطوا la cave الدراري، كيدخلوا لذاك المعدة فين شدوا ولد مع ماين، دخلوا لها. قال لك وكان الدخل ديالها صعيب مع داك هادوك كيتخبعوا في داك الايام الحرب وداك هادشي في تونس، في تونس. دخلوا وبداو كيقراو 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 وكيصدقوا داخلين العالم ديال الجن. وخيس على رواية جايب لكم كي دايرة، واسمع يا ملتك، وما بقاش راقي وفقيه وكذا، ولقاو كرم دخلوا للعالم ديال الجن. وواحد شوية وما ماشيين بداو كيشوفوا شي كائنات، وبداو كيعاشوا معاهم وعاشوا معاهم. قال لك الحموريه والكحوليه، وبنادم داير بحال الرغوه ديال اريال، وبنادم داير بحال الدخان الكارو بحالها. وحمد بزاف منه تما، حمد هاه منه، هاه حمد الاصل جنوني هو، كاملين حماق. وشوية وكيسمعوا ومرونة الدنيا من تحت ذاك الدار، مرونة ومن ملاكه من تحت ذاك. كيدخلوا خوتي ما فهموا حتى لعبه وما عرفوش حتى منين يرجعوا، حيت بغاو يرجعوا في حالهم يخرجوا، لقاو داك الثقبه اللي دخلوا تبلعت. وقع لهم بحال ولدهم اللي خطفوه، وقع لهم بحال باهم اللي هزوه بالغيطه. يدخلوا ومعاهم تبارك الله مسلحين بالقران وكذا، كيكوماسيو بالقران تما، كيوقف عليهم يمكن الشاف ديالهم الجنون. قال لهم شنو كديروا هنايا؟ وشنو كديروا في المملكة ديالنا؟ وشنو كديروا في ارضنا؟ واش جابكم لهنا؟ قالوا له حنا فقهاء. هضر معاه هكا، والسيدة صاحبي راه داروها في التلفازه. دابا هادشي كيجيب الضحك، ولاني كيتسالي وما نسمح لكم. كمل عين طنطان الخرا، عاين عاين، ما قالوش تما اللي مسطالين الفيراريات حمر، جيني بالطباشير. كمل كتسالي عليها الخرا، سيري وتقود. تا شوية د الفقصه لصحاب الطباشير، الفقص مهم حقي، كيف فقصوني باش طلعوا لي les j'aime. اجيو نتوما ولاو كيطلبوا سله بلا عنب لتحت. قالوا له ترجع تخرج وما تعاودوش تدوروا هنايا ولا ما دي يعجبكم حال. وقالوا لهم ماشي لقاوهم بجوج ميتين. راني جايكم دابا حيت كنبقى نسمع القصص بزاف كنتخربط. قال له هاد غادي تمشي ونيشان وغادي تلقاو التقبه منين دخلتو. قالوا له قال لهم بجوج بكم اوياكم تدوروا موراكم، اوياكم تدوروا موراكم. فعلا جاو ماشيين. واش الشيخ البغدادي ولا الجرايدي وقع له واحد الفيلم تما، مواه بدات كتعيط له، الصوت دموه بدات كتعيط له. هما ماشيين والصوت دموه، تخيل دابا انت ماشي وماك تبقى تعيط لك بالصوت ديالها، الجردا الجرايدي جرايدي جرايدي بالصوت هكا. قال لك حشاوها له الجنون. قال لك الاخر مسمار ما دارش، والاخر بحيث حشاوها له دوخو دار باش يشوف امه، صدقوا طابين فيه باق مات. شدوه عندهم. الشيخ البغدادي كمل خرج الله يرحمه، خرج قال لذاك الناس، قال لهم هادي راه مملكة الجن و impossible يتحيدوا لكم من هنا، حرم دينو تيشيروا بكم. قال لهم ديروا جمعوا القبيله، جمعوا داك الدوار كامل وداك les régions من المدينة اللي قريبه ليهم وكذا، وتجمعوا لهم وشراو لهم appartement، دخلوهم يسكنوا، ريبوا داك الدار، داروا فيها جامع. رجع في حالاته البغدادي، نعس واحد الصباح لقاوه ميت والنمل كياكلو مراسو. قسما بالله العظيم الا لقاوه ميت وكياكلوا له النمل مراسو. انا خويا كنت في تازا وكنت في القعدة حدا واحد الواد دربايز، واحد الواد دربايز ماشي بحال الويدان د عباد الله، هو كيجيب ايه الخرا. واحد الواد مسمين عليه بوخرارب جاي في الربايز ماشي شوف كيكون الجافه في الخرا دايز، تكون الشتا الخرا دايز، يكون الربيع الخرا دايز. بوخرارب واحد الواد، وكانت من الفوق ديالو والله الا مملكة الجن الدراري قسما بالله، حيتاش وقعوا بزاف الخصايل ديال في ذاك الواد. بنادم اللي كان كيسكر في ذاك الواد، اما كيطلع لل secteur القعدة كيقتلوه بالدق، ولا كيديوه البوليس كيدوز الحبس. ما كاينش اللي ما هبطش لذاك الواد وسكر وما كلاش الخبط بحيث طلع للقعده ولا هبطوه للحبس. ما كاينش شي واحد فين ما كيسكروا كيقودوه. وشحال من واحد جاب ال motif 15 عام تما، حق الرب العلي العظيم، شحال من واحد طيح بطانه تما جاب ال motif 15 عام. واحد الواد مقود بوخرارب دابا راه مسدوه ومازال كيهبط الخرا، واخا سدوه غادي يديروا lotissement تما، وصل البني وصل وهاك مازال الخرا كيدوز. اجي انت باش هادي يعرفوا السكينات ديال داك الحي المملكة ديال الجن تما. واحد خيتي يمكن هي قحبه ما نعرف، سخفت ودارت لهم داك، جابوا له واحد الراقي بدا كيقرا، الناس كتهضر الدراري بالصوت ديال الدراري، قالت له انا كنسكن في المملكة الجن وهادو كيجيو كيتعداو عليا عائلتي، كيهبطوا لتما كيجيبوا البقوله كذا، وتما انا تقاسيت وجيت لهنا وغادي نخويهم هاد حق الرب العالي. تما تعرفت المملكة الجن. انا كنت كنكون داير وحق الله واحد الصباح ونط صاحبي وشحال مقوده تنوض دير ال footing وما تكون واكل حتى قلوه. تخيس من نط درت معلقه د العسل في فمي. عباد الله كينوضوا يشربوا عصير وياكلوا شي شلاضه وكذا، وينوضوا يضربوا شي جري يشربوا شي عصير، كيديروا المقويات عاد كيخرجوا. انا خارج لاكح. انا نايض لاكع ودرت اونتوني وخرجت كنجري. والله الا وصلت لذاك الواد اخوتي، نقصت للجهة الاخرى، نقصت دابا الواد دايرين فيه الحجر كتقطعو، ضربت واحد الحجرة نقصت للفيرما. انا جاي طالع في واحد الكديه هكا، شتي الكديه مع الخرجه، اقسم بالله الا شي 96 كلب بلدي ناعس. شتي بحيث خرجت انا فين.